إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فقد كان حديثنا في الجمعة الماضية عن الركن السادس من أركان الإيمان، وذلك لما أجاب به نبينا صلى الله عليه وسلم جبريل عليه السلام لما سأله عن الإيمان، فقال صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. فحديثنا عن القدر يتعلق بالركن السادس من أركان الإيمان. وقد قلت لإخواني حتى يسهل عرض هذه المسألة العقدية وحتى يحسن استيعابها وفهمها، ينبغي أن نستحضر مراتب القدر. وقلت مراتب القدر 4. المرتبة الأولى هي مرتبة العلم، والثانية هي مرتبة الكتابة، والثالثة هي مرتبة المشيئة، والرابعة هي مرتبة الخلق. وقد كان الحديث في الجمعة الماضية عن مرتبة العلم والكتابة، فعرفنا أن الله سبحانه وتعالى كتب كل شيء في الأزل قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة، وكتابته بناء على علمه. فربنا سبحانه يعلم ما كان وما يكون كيف يكون، علم الحاضر وعلم المستقبل وعلم الماضي بالنسبة إلى الله تبارك وتعالى سواء. فعلمه ليس كعلمي وعلمك، ليس كعلم أحد من خلقه، بل علمه يليق بكماله وجماله وجلاله تبارك وتعالى. فربنا علم كل شيء، علم أنك أيها الإنسان يا من تتسمى بكذا، علم من الأزل أنك إذا خلقت وكبرت وخيرت بين طريقي الحق والباطل ستختار طريق الحق، فكتبك في الأزل أنك من أهل الحق. وعلم من الآخر أنه أبى إلا الكفر والعناد والجحود، فكتب ما اختاره هذا العبد لنفسه. فهذا العبد هو الذي اختار. كون ربنا سبحانه وتعالى كتب ما اختاره العبد في الأزل، هذا لا يغير من الأمر شيء. فربنا سبحانه قدر مقادير الخلق، ما من شيء يقع في الكون إلا وهو مسبوق بعلم الله تبارك وتعالى وكتابته. وروى الإمام مسلم رحمه الله من حديث سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لا يعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار،
وإن الرجل لا يعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. كثير من الناس يشكل عليهم هذا النص وغيره كثير، ولكن إذا فهمنا هذه المسألة، أقصد القدر، حسن الفهم لهذا النص ولغيره من النصوص. فهذا الرجل الذي أظهر للناس الطاعة والعبادة والإقبال على الله تبارك وتعالى، هذا الرجل وإن أظهر ذلك إلا أن الله تبارك وتعالى لا يخفى عليه ما يخفيه هذا الرجل في قلبه وجوفه، ولذلك يعمل أعمال الخير فيما يبدو للناس، فهو يرجو، لا أقول ما عند الله وإنما أقول يرجو ما عند الناس، يريد أن يقول الناس إنه من المصلين، إنه من المتصدقين، إنه كريم من الكرماء، إنه سخي، إنه كذا، فيعمل هذه الأعمال الصالحات ابتغاء ثناء الناس عليه ومدحه. فهو يبدو للناس أنه يعمل الطاعات، ولكن ربنا سبحانه يعلم ما في قلبه، ولذلك أبى تبارك وتعالى إلا أن يختم له بالذي في قلبه لا بالذي أظهره للناس. فتنبه لذلك حتى يحسن فهمك لهذا النص ولغيره من النصوص التي تدور في فلكه. هذا الرجل أظهر الطاعة وهو يبطل الرياء والسمعة، هو لا يريد إلا ثناء الناس ومدح الناس، فلذلك كان يعمل ما يعمل، ولكن خفي ذلك على الناس وعلمه الله تبارك وتعالى. ولذلك قدر ربنا سبحانه وتعالى في الأزل أن هذا الرجل وإن ظهر لك منه ما ظهر أنه من أهل النيران وأنه خالد في نار جهنم. والسبب في ذلك أن الله سبحانه وتعالى ما قدر وكتب وشاء لهذا الرجل هذا المصير إلا لأنه سبحانه وتعالى يعلم حقيقة ما في بطن وما في جوف هذا الرجل، ولذلك كتبه من أهل النار، فهو ما ظلمه، ولكن كتب ما اختاره هذا الرجل لنفسه. ولذلك يقول ربنا ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه، فهم أبوا إلا الكفر. فربنا سبحانه يخبر عن غيبيات، حيث أنه أطلعنا على حال هذا الرجل الذي قد نستغرب مما ختم الله له به، فنحن كنا نراه على خير وعلى صلاح، فلماذا ختم الله عز وجل له بما ختم من خاتمة سوء؟ لأن الله سبحانه وتعالى أخبرنا أنه يعمل أعمالا صالحة فيما يبدو لنا، أما ما خفي عنا فلا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. وآخر يقع في المعاصي والسيئات ولكنه يكره من نفسه هذه المعاصي وهذه السيئات. ربنا مطلع على ما في قلبه، يعلم ما يدور في خلده، ولذلك ترى هذا الرجل لسبب أو لآخر يتراجع عما هو فيه وعما يقترفه من سيئات ومعاصي على مدار اليوم والليلة، يعود وينوب ويؤوب إلى الله تبارك وتعالى، فيختم الله عز وجل له بالخيرات، يختم الله عز وجل له بالحسنى. والسبب في ذلك أنه يعلم ما في قلبه، فقدر في الأزل أنه وإن وقع في هذه المعاصي إلا أنه يبطن الخير، إلا أنه يريد الخير،
إلا أن الشيطان قد يتغلب عليه في كل مرة، ولكنه أقبل على ربه سبحانه وتعالى، فختم ربنا سبحانه وتعالى له بالخيرات وبالحسنى، لأن الله سبحانه لا يظلم الناس شيئا ولكن أنفسهم يظلمون.